السلام عليكم، كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كلشي بخير؟ نتمنى تكونوا بصحه جيده ان شاء الله نتوما والعائله ديالكم. قبل ما نبدا ان شاء الله كما العاده نتمنى تابوناو لاشين ديالي باش ان شاء الله يوصلكم الجديد. بحال هكاك غادي تشجعوني ان شاء الله. بارك الله فيكم. نبداو على بركه الله. اليوم غادي نديروا واحد لاطارت ديال الكاكي. كما كتشوفوا هذا هو الكاكي، كنظن بان كلشي كيعرفوا. دابا هاد الفاكهه موجوده كاينه كتباع. قلت علاش ما نديروش طاخت بالكاكي؟ هذا هو الفاكهه ديالها. غادي نبداو ان شاء الله. المقادير عندنا لاباط ديال لاطارت. غنحتاجوا 400 غرام ديال الدقيق الابيض، عندنا هنا 120 غرام ديال السكر سنيده، جوج لافاني، عندي هنا بيضه كامله والصفر ديال البيضه. غادي نشوف خليت البيض ديالها حتى نشوف واش غادي تخصني باش نزيدو. هنا عندي 200 غرام ديال الزبده، شويه ديال الملحه، هذا ديال العجين سميتو. غادي نحتاجو لاباط لا كريم باتيسيير. انا كناخذ هاد الباكيه ديال لا كريم باتيسيير بودره. كناخذ هنايا كندير واحد جوج عواشق كبار ديال لا كريم باتيسيير. كندير معاها السكر تقريبا واحد 3 حتى 4 ديال العواشق ديال السكر، وجوج وحده لافاني. حدا لافاني. غادي نحتاجو الحليب، واحد نص لتر ديال الحليب نسيت ما حطيتوش، انا غادي نديرو دابا. والكاكي كما كتشوفوا نقيناه وقسمته دواور على هذا الشكل هذا. نبداو على بركه الله. لاباط كناخذ واحد الاناء كنديروا فيه هذاك الدقيق اللي عندنا كما قلت 400 غرام. كناخذ لافاني، السكر على حسب. من الاحسن ما تجيش حلوه بزاف، مع كيكون فوق منها داكشي ديال سميتو ديال لا كريم باتيسيير كتكون حلوه، وداك الكاكي حتى هو غادي نديرو فوق منه شويه ديال السكر. من الاحسن لاباط ما تجيناش حلوه بزاف. كناخذوا الزبده اللي عندنا. الزبده من الاحسن تكون رطبه باش نقدروا نخدموها. هاد لاباط ديال صابلي كما كتعرفوها درناها شحال من مره، كنخدموها غير بالاصابع ديالنا حتى يدخل لينا هذاك الفورس ودوك كاع دوك المقادير اللي درت فيها يدخلوا مزيان على هذا الشكل. كنبقاو نخدموها حتى كتولي لينا على الشكل كيولي بحال الكسكسو كما كنقول دائما. انا غادي نخدمها مزيان على واحد 5 دقائق بحال هكاك تقريبا، حتى ما كيبقاش يبان لينا هذاك الفرص بيض بوحديتو، كيولي يبان لينا كلشي الزبده وكلشي ولا متجانس. كما كتشوفوا كناخذوا هذاك البيض اللي عندنا، قلت لكم بيضه كامله وواحد الصفر ديال البيضه. نقدروا نعاودوا هذا البيض حتى بالحليب، واحد نص كاس ديال الحليب صغير. كنحاولوا نجمعوا هاد العجين ديالنا بلا ما ندلكوها. هاي كنجمعوها. غادي نحتاجوا البيض ديال البيضه. دونك درنا كما كتشوفوا جوج بيضات كاملين. غادي نحاول نجمعها. جمعنا العجين ديالنا. تحاولوا معاه بشويه بشويه. ملي كتكون الزبده بارده كتكون شويه صعيبه باش نجمعوها، ولكن كتجمع كما كتشوفوا. غادي نديروها في واحد بلاستيك غذائي ونخليوها ترتاح واحد قسمين حتى ربع ساعه.
طيبت لينا لاباط، غادي ناخذوها غادي نسرحوها بالدلاك، نحاولوا نديروا باش ما تلصقش لينا، نديروا واحد البلاستيك من فوق باش تسهل علينا. كما كتشوفوا سرحناها، غادي ندوروا على داك الدلاك ديالنا بحال هكذا. غادي ناخذوا لو مولا طاخت اللي غادي نحتاجو لهاد لا طاخت هادي، غادي ناخذوا لاباط ديالنا نحاولوا نحطوها غير بشويه. كما قلت لكم لاباط صابلي دائما كتكون هشيشه بزاف وتيخص الانسان يتعامل معها غير بشويه. كنلبسوها لهداك لو مول اللي عندنا، نشدوها من الجناب مزيان مزيان، نزيرو عليها باش ما تطلعش كيما ملي تكون كطيب. كنحيدو هذاك الفائض ديال لاباط اللي عندنا. هاد لاباط اللي كتبقى لينا ما نلحوهاش، كنشدوها نقدروا نديروا بها دي بسكويت صغيورين، دي موتيف. تاخذوا هذاك الطويبعات الصغار اللي تيكونوا فيهم هذوك النجيمات ولا هذاك، وديروا بهم دي بتي بسكويت كيجيو زوينين. الدراري كيبغيو هاد لي بتي بسكويت بحال هكاك. الدراري كنهضروا دائما على وليداتنا. اي والله يخليهم لينا والله يصلحهم يا ربي، وليداتنا وليدات جميع المسلمين يا ربي. دائما ما ننساوش نتقبوها، حيت لاباط صابلي الا ما تقبناهاش ملي كندخلوها الفران كطلع. نخليوها منين تنفس كما كناخذوا الفرشات، نتقبوا كل شيء مزيان ونديروها في الثلاجه واحد القسم ديال المكانه على ما تشد لينا ديك لاباط، عاد كنديروها طيب. غادي نديرها طيب واحد نص طيبه ونخرجها باش غادي نزينوها ونردوها شويه في الفران. لاباط اللي شاطت ليا سرحتها عاوتاني، ندير بها لي بسكوي اللي قلت لكم للدراري. ما نضيعوهاش، علاش نضيعوها؟ نقدروا نديروا بها حتى شي طاخت صغيره، بحال الا كان عندنا شي مول صغير نقدروا نديروا طاخت صغيره. المهم لاباط ما تضيعش، كتكون فيها الزبده كثيره وهذا ما خصناش نضيعوها. هذا هو كناخذوا هاد لي بتي بسكوي كنديروهم في واحد اللاطه، وغادي نكملوا ديك لاباط ديالنا ما نخليوهاش، نكملوا بها لي بسكوي بحال هكا. هما تيجيو زويونين. غادي نكملهم انا ونرجع لكم. غادي نوجدوا دابا لا كريم باتيسيير بين ما كطيب لينا لا طارت، نص طيبه عفوا. حنا درنا الحليب ديالنا كيسخن، حنا قلنا نص لتر ديال الحليب، غادي نديرو فيه واحد لافاني
غادي نديرو فيه 3 ديال العواشق، اما 3 اما 4 على حسب الذوق. كاين اللي يبغي يحلو بزاف وكاين اللي ما يبغيش يحلو بزاف. وكما قلت لكم غادي نديرو 2 عواشق عامرين كبار ديال لا كريم باتيسيير، عامرين ما عمرتهمش بزاف. وكنبقاو نحركو باش ما يتكونوش لينا دوك الكويرات حتى كيبدا يغلي لينا الحليب وكتعقد لينا ديك الكريمه. كما تتشوفوا ها هي الكريمه ديالنا عقدت لينا. ها هي لا طاغت حيدناها من الفران، خرجناها من الفران. غادي نديرو فوق منها هاد الكريم باتيسيير اللي قلت لكم باقا سخونه، باش نيت غادي نعاودو نردوها في الفران تكمل الطياب ديالها. كناخدو هذاك الكاكي اللي قلت لكم كنزينوا به لا طاغت ديالنا من الفوق. درنا الكاكي من الفوق كما كتشوفوا. غادي ناخذ واحد شويه ديال السكر غادي نديروه من الفوق، حيت غادي نعاودو نرجعوا على الفران يتعسل لينا شي شويه من الفوق ونخرجوها بلا ما تشعلوا عليها من التحت، شعلوها غير من الفوق حيت اصلا غادا تكون طابت. وكناخذوا لا فاني حتى هي وكنديروها من الفوق، كنديروا واحد 2 باكيات ديال لا فاني. غادي نردها للفران تكمل التعسال ديالها من الفوق ونرجع لكم. هانتوما حبيباتي كما كتشوفوا لا طاغ ديالتنا وجدات. درنا فوق منها كما قلت لكم السكر لا فاني والسكر، ورديناها طابت شويه من الفوق في الفران. خرجناها، خصها نورمالمون خصها تبرد مزيان باقا هي سخونه، تبرد وتاكلوها ان شاء الله بالصحه والعافيه. العجينه اللي كنشاط لينا درنا بها دي بتي بسكوي كما كتشوفوا هنايا. شي درنا ليه شويه ديال السكر كلاصي وشي درنا ليه شويه ديال الكاكاو. الوليدات كيعجبوهم هاد التشكيلات ديال الحلوى. هكذا كنقول لكم بالصحه والراحه، ودائما كما العاده ما تنساوش باش تابوناو لاشين ديالي. كنقول لكم مع السلامه والى فرصه مقبله ان شاء الله.